تنهاجم جمهور الرجاء باش تعرفوا هاد القضيه. انا اللي شفت انا في التلفازه، اللي شافت عيني، شفت التحية ما بين ديال تطوان وديال الرجاء، برافو هذيك. ولكن اللي شافت عيني في السوشيال ميديا، في فيسبوك، كاتبين شي فئة محسوبة على جمهور الرجاء داروا الشغب. باش عرفتهم جمهور الرجاء؟ انا من غدا نمشيو نجيب لك وحدين نلبسهم tenue ديال الرجاء ونقول لك هذوك جمهور ديال الرجاء. باش عرفتهم انت رجاويين؟ جمهور الرجاء راه كان في ال terrain. نتمنوا ما يكونوش هذوك جمهور ناس الرجاء. داروا الفوضى والحمد لله كاين يعني هاد السوشيال ميديا خاصهم يعطونا شي هذوك ناس حاجة. تمايا فوضويين مخربين، داروا الفوضى وغياخذوا الجزاء ديالهم من عند الامن ديالهم. واخ. من عند واخ. الامن، عند واخ. الرجال ديال شوف حنا هنا والامور عند الناس ديال الامن. دابا نبيل، ما علاش غنأثروا حنا؟ واش اي دابا حاجة حنا اثرنا؟ حنا غادي نهضروا، حنا ما اثرنا على حتى شي واحد. هذوك الناس راه خصهم ياخذوا الجزاء ديالهم. bien sûr، انا هادشي معاك ما كدويش أخويا. فيه. اي واحد دار علاش خصو يتعاقب. هذاك الشيء لا يناقش. يعني ما واش تقولش حنا جينا قلنا لا ما داروش، ولكن واحد le point، حنا هنايا دافعنا على الجمهور ديال الرجاء، حيت شي بغيتي ولا كرهتي عنده ارتباط بالماتش ديال الرجاء وتطوان. واخ حنا دافعنا هنا على الجمهور ديال الرجاء، كيساهل انه يرجع، لان الجمهور ديال الرجاء عشنا معاه ومن الجماهير اللي معروفة على صعيد العالم كامل. هذوك الناس اللي داروا داك الشغب، بغينا ولا كرهنا، في المقام الاول كيشوهوا الصورة ديال الكره في المغرب. دوك les images راه كيتساطعوا معاهم توانسه، كيتساطعوا معاهم مصريين، وحنا مقبلين غادي ننظموا كاس افريقيا. ثاني حاجة كيشوهوا الصورة ديال الجمهور ديال الرجاء. حنا عارفين ال déplacement، كمل، حنا عارفين ال déplacement. كي غيدير déplacement، دابا كي غدير déplacement حمزة كدير تتحكم كيمشيو فيهم. كتمشي واحد الفئة كدير تسيطر على هذوك. اي جمهور ماشي الرجاء، اي جمهور déplacement كتمشي واحد الفئة اللي ماشي عينها في تفرج في الفرقة. متفق معاك في هذا. راه كيمشيو لاغراض اخرى واهداف اخرى، والجمهور اللي كيديبلاصا وهذا راه عارفني فاش كنهضر وكيتخلطوا. راه كما قال حمزة راه كيضرب tenue ولا كيشكون كيمشي، تقدر تمشي من هنا تمشي لل terrain ويمشي لبلاصه اخرى. ولكن انا كيبان لي ان المسؤولية كتبقى على الجمهور ديال الرجاء. انا كرجاوي ومع دوك الجمهور انا معاك. يلا انت بغيتي تقول انا كرجاوي ومن هذوك الجمهور كي غندير تنسيطر على بحال هادو. انا كجمهور ديال الرجاء عندي واحد التنظيم ديالي، مجموعة ديال les ultras اللي كيأطروا داكشي، خصو يكون محاولات، دخلوا ال terrain، خصني نمنع. صافي هذوك اللي كانوا غايجين أنا واحد- راه دخلوا ال terrain، انا فلان، عندهم وراقيهم ودخلوا بهم ال terrain. انا هاد الفئة حتى اللي ما لقاش بلاصة راه شدوه الجمهور ديال تطوان وبركوه حداهم. كاينه واحد الفئة كتحاول تشوه لي الصورة ديالي، خصني نحاربها. راه باينة. هادو راه كاينين في الجماهير كاملة ديال المغرب، كاينين دوك الفئات يكونوا ماشي في ديال راه في الرجاء، كلشي، كاع في كلشي، في الجماهير. كلشي. لا في les FAR، لا في واش الوداد. نسكت انا كجمهور؟ نسكت. عندنا امن الحمد لله كيسيطر على هذوك بحال هذوك الفوضويين، عندنا الحمد لله ما عمرك غتبقى تشوفهم انا بيه. نتمنى لا، راه غيجيو وحدين اخرين. لا، دابا جايين تيرانات جداد وجايين جاي نتمناو اخويا جاي حمزة، دور والله ما أخرى. كرهنا بالله. وجاو طريقه الولوج اخرى دابا الملاعب. لا، ما تبقاش تشوف هادشي، وكون متاكد على انه اللي ما غيدخلش في هذا النظام هذا وهذاك الشيء حتى هو ما غيبقى تحرم عليه الكره اخويا نبيل. صعيب، خاصو الوقت اخويا حمزة. تحرم عليه الكره. باش نقول لك هي تنخرط في هذا الشيء اللي غادا فيه البلاد، في ديال المعقول وديال نهزوه بالقيمة ديال بلادنا ولا داك الشيء، ولا ريح في داركم تفرج. حنا ما بقيناش بغينا نعيشوا هذا الشيء اخويا. هذا الشيء كتمشي ديرو في بلاد الناس وما ديروش في بلادك، ما تشدش الصف في بلادك وما تحافظش على بلادك وتريب المنشآت ديال بلادك. ما كاخو على هذا الشيء. سير اخو كاع ما بغيناك حنا كاع. تفرج في الدار بلادهم وهادي. طالعة. وحنا راه des jeunes مع بعضياتنا تندويو الدراري، وشوية ديال الالتزام الدراري وشوية ديال المعقول اصاحبي. وحتى حنا بغينا نعيشوا مزيان وبغينا نشوفوا كل شيء مزيان، والحمد لله ولاد بلادنا شعب متحضر اصاحبي، ونعانيو من هاد الشرديمه هادي قليله والله تنأطروها اخويا نبيل والله. هي إيه، معاك شوف، حمزة، ولكن اللي باغي يتفرج في الفرقة يمشي يتفرج، اللي ما عنده ما يدير بالماتش يبقى في حالاته صافي. ما عرفتش انا شنو. نتمنى ما نبقاوش نشوفوا بحال هذا الشيء والله. ندير ال spectacle، سير تفرج مع راسك. ربحتي كاين ناس مزيان، وكاين خسرتي ناس اللي كورة هذه. كتمشي دوز واحد النهار زوين مع عائلاتها عائلتها. ومع وليداتها وكيمشيو يتفرجوا في football، وال football عزيز على les jeunes adeptes، c'est un mode de vie ال football. يبدا تقول لي انايا غنوحلو مع شوية. ولكن لا، حمزة لا، الهضرة لا. تنقولوها ديما اخويا حمزة، راه معاك انايا، وراه شو ديما تنقولوا ما خاصوش يبقى هادشي وتجي نفس الشيء تتكرر هادشي. راه الناس راه شوف ما كيتكرر، ولا راه اللي دار الذنب كيستاهل العقوبة. وكل مرة غنبقاو نقولوا نفس الحاجة، هادو جماهير محسوبة على هاد الجمهور لا خويا، هادوك الجماهير الا كانوا طرف من هاد الجمهور انا كجمهور اللي عيني في الكره وعيني في اني نشجع فرقتي، ونحيد هذوك، نمشي نمسحهم نمسحهم. كيفاش دير؟ كيفاش دير؟ كيفاش غادي دير نبيل؟ لا لا لا، قول لي كيفاش غادي دير. انا كجمهور هذيك ال ultra قوة عظمى في ذاك ال virage، امسحهم. انت كدوي بحال انه هذوك الناس كيعرفوا هذوك اللي دايرين الفوضى وخلينهم. لا، غنحاول نعرف. تالين تعرف. هادو راه خارجين على السيطره، هادو ما كتعرفهمش حتى شكون. انت اللي قلتيها قبيل، تعرفوا مش معاك ولا ضدك، مش معاك ولا ضدك ولا. نتمناو اخويا نبيل يحيد هادشي. هادشي كيمرض الصراحه. يلا بدينا كنشوفوا الجمهور كيرجع شوية ودافعنا بزاف على الجمهور هنايا. بغينا ندويو على الكره اخويا نبيل، ما بقيناش بغينا نشوفوا كاع الممارسات وهادشي هذايا. هادشي بعدا كيضرني انا في خاطري. وتيبقاو فيك على عائلات ديال هذوك الدراري باقيين صغار، باقيين قاصرين، باقيين هكا بعقلهم ما يبقاش فيك الحال. باقي صغير تلقى عنده 17 عام ولا 19 عام تابع والديه. والله الا حشومه، والله يفكروا هذوك الوالدين اللي عندهم. امو ما قدرش تسيطر عليه في الدار. شوف دابا مسكينه تتبكي حدا المحاكم ولا عند البوليس. شومه والله الا تيبقى فيك الحال. والله وليتي فعل ولديتي. سير كما قال حمزة، سير شجع فرقتك، ربحتي جي فرحان، خسرتي راه كورة هذيك. هادشي خاص يولي. ما عينيكش خسرت وهذاك ربحت وهذاك. كيجيب الوالدي هادشي ماشي راجل. نيشان شي اخوتي كاع اللي كيجيب الوالدي هاد التبريه وهاد الشوهه هادي ويحط منهم ويطيح منهم وخلي والديه يمشيو يديروا شومه. لا المحاكم ماشي راجل، والله ما راجل. الرجولة هي تعيش وترفع راس امك وباك، ماشي تهبطوا الارض ويفتخروا بك والديك. عرفتي كتهبط لهم راسهم مساكن الوالدين، كتمشي كتطلب خصها تصوفي ولدها صافي، كتبقاش تبان لها الكرامة ديالها هي. الله يسمح لنا منه والله. تنزل الكرامة ديال امك صاحبي. علاش؟ باش تبان انت واعر حدا دوك اللي كيبقاو ينقزوا ويضربوا في الطوموبيلات ديال البوليس. سخونيه هاد الراس. هادي شنو هي زعما؟ شنو سميتها؟ والله تيندم، والله تيندم. باش نعرف زعما انت شنو انت واعر. شوف يوقع المشكل وتيوقع ليه شي مشكل وتيتشد الله يحفظ له شي حاجة، تلقى تيبكي كاع ندم على داك الشيء اللي دار. وفكر لهذا الشيء قبل ما ديرو، فكر لها بحال هكا، فكر لها قبل من اخويا داك الشيء. لا وجار معاك سمي ديال الجمهور ديال الفرقة كداش. تمناو هادشي. الفرقة بريئة من هذوك. حتى الحب ديال الفريق حمزة تيخلي. لا لا لا، وديك العداوة والله تكينه بالله حمزة، والله تكينه. هذاك الشيء اللي ما بغيناش يكون اخويا حمزة، وهذوك العداوة ماشي انا ودادي وانت رجاوي مثلا، وهذاك التعصب دوينا عليها كاع. واش فهمتيني؟ لا هذا داخل في التعصب من بود، حنا ما تنحملوش، ما كاينش تعصب، ما كاينش تعصب. تدخل دابا بعض المرات تدخل ال social media، تدخل هذه تتلقى ودادي شاد في رجاوي، وماشي بهذاك شد فيا بهذاك المنطق ديال الكره، صافي ربحناكم ربحتونا، هذاك الشيء عادي. ولكن ما توصل لوالديك والمعيار وهذاك الشيء، هذا الشيء خاصو يتحيد. واش فهمتي اخويا نبيل؟ تحيد éviter هو الدراري. انا ودادي وانت رجاوي، ربحتيني برافو عليك، كره هي هذه، ماشي وانتوما هذه تسنانيها في الدورة الخيبه نجبدها عليك، فهمتي؟ هذه تحيد. نتمناو ان شاء الله كما قلت هو الدراري يحيد هذا الشيء، ما نبقاوش نشوفوه. هذا التاثير لا بزاف مواقع التواصل الاجتماعي. واش كاين اخويا حمزة هذا الشيء؟ تا هو عنده دور في الشيء، تا هو حتى كاين اخويا حمزة بالله. والله يستر الدراري ديالنا، والله يستر، لان والشباب دوينا عليه ديك النهار، la jeunesse المستقبل كله عندنا الدراري. واشنو بغينا نزيدو بهاد البلاد القدام ونكونوا حتى حنا فاعلين في هاد البلاد هادي ولا شنو؟ البلاد غادا القدام، يا غنواكبوا التقدم يا غنبقاو في بلاصتنا اخويا نبيل، ويجي بنادم من موراك مكسيري عليك. كنتمناو ان شاء الله هادشي يحيد، مابقاوش نشوفوه، واخا ديما كنبقاو نعاودوا في هاد الجملة، ولكن حمضنا هاد الجملة هادي والله الا وحنا نبقاو معاهم حتى تحيد ان شاء الله، نبقاو نجبدوا فيها حتى تحيد ان شاء الله. يلا قبل ما نختموا نمشيو، قبل ما نشوفوا في حالاتنا نمشيو نسمعوا الفوكالات اللي على النميره ديالنا على الواتساب، النميره ديالنا اللي انفيستينا فيها 1000 فرانك 06 40. انت كاك عندك تحفظ كاك شي صافي، انا بقاو طلينا علينا بلونغ بالعربية بالعربية ولا ولا توينيتو فرونسي دابا فرونسي ولا بالصبليونيه. يلا سير ناري 5 6 ما كايناش 4. خلي والله جبت مزيانه هذيك 5 راه هي 5، ما كايناش 5. وسي قلت لك فين هي ما كاينش 5؟ شنو قلت لك سي 4. زيد 2 2 8 2 8 0. ولا كاع سماك هكاك والله يتسامح. دابا اليوم الصبليونيه وغدا البرتقيزيه، فهمتيني؟ ثقافتك اسبانية اذا انت. Bueno، muy bien. Muy bien، oui. كرايته كاين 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 كاين. كاين. نفعاتك ماربيه. ضروري. إلشي إلشي، مشينا لإلشي ولا لا؟ إلشي اش درنا تما؟ كوردوبا بحال لاعب في اكرا. صح. لعبنا، oui. صح. البحر ديال اليكانتي ما يتنساش كاع. بويرتو بوينو حتى هو. بريباريتو الدراري. ضربنا تماره صاحبي في هذاك الكار، عياونا الصراحه. هذاك رجا توري اللي ما خلاتناش نقلعوا ذاك العام وحق الله. ولكن احسن حاجة في هذيك ال concentration كاملة فين عيطوا لينا العيل لعبنا معاهم في النامس. عقلتي؟ l'Autriche. عقلتي كاكي نهار واحد. شي دغيا داك الشيء، الناس عيطوا لك طنطن بغينا نلعبوا معكم match amical. طلعتوا. تماره زايده، طلع سير طلع، الالمان، سير ميونيك وضرب 4 سوايع من ميونيك. ولكن الماتش داز واعر. l'Autriche. وتحية لبن شيخه حتى هو. الشاكو، واش الشاكو تدير اللي فيها ميسي تزوع عليا. زيدان، قال لي زيدان. تحية للشاكو. قال لي ودار بحالك ويقول لي حماد. لا لا، دابا بلاتي نعاود واحد زوال، دابا الشاكو. قال لي. قلب الاول، قلب الثاني في كاري. والدوالي. تحلاب ويقلب الدوالي، كانوا يماركيو، واش دار لي بن شيخه انا. عامل لي روحك زيدان. والو والو، تحية لبن يلا سمعوا ال vocal الاول اللي على النميره ديالنا 06 40 22 82 80. اول vocal نستقبل معنا. انا كابوس رضا، 14 عام، عندي 14 عام، كنلعب في ال minimes ديال الوليدات في l'école. نسلم لي على فتاح بزاف، عزيز عليا. شكراً. فتاح، ديما كتفوز في الحلقات ديالكم. كنتحس حيت لاعب كبير بحال فتاح ما داش العصبة 2011. سلم لي على بوزو خصوصا وقول لي عارفين ودادي. تبارك الله عليك. تبارك الله عليك. تبارك الله تبارك الله. اول رضا. حاجة برافو، الحمد لله، فين تشوف بحال الدراري صغار.